أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا. الله ما شاء الله. أزواجا خيرا منكن. الله. مسلمات الله. مؤمنات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سيبات. أحسنت يا شيخ ما شاء الله. مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات. مسلمات مؤمنات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات اللهم زد فزد. قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله الله عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا الله ما شاء الله أزواجا خيرا منكم الله مسلمات الله ما شاء الله مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات الله ما شاء الله أحسنت يا شيخ مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكار الله ما شاء الله يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا الله ما شاء الله قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة الله وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ الله ما شاء الله عليها ملائكة
يا شيخ. ويفعلون ما يؤمرون. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. ما شاء الله. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة ما شاء الله. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد. الله. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. الله. ما شاء الله. ويفعلون ما يؤمرون. عليها ملائكة غلاظ شداد لا
Masya Allah. Masya Allah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. لإيلاف قريش Allah. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف Allah. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع Allah. Syekh, la ilaha illallah. وآمنهم من خوف Allah. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف Allah. Masya Allah. Masya Allah. Allahumma zid fazid. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف Allah. فليعبدوا رب هذا البيت Allah. الذي أطعمهم من جوع Allah. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت Allah. Masya Allah. Masya Allah. فليعبدوا رب هذا البيت Allah.
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع صدق الله العظيم. ما شاء الله.